Hello everyone, I'm Ons Dahbi from Tunisia. I'm a computer science teacher and an international school coordinator from Farabi Prep School in Kalikibira. Welcome in this online meeting on Zoom with our Big Blue Association, directed by Mr. Ahmed Ghedira and his collaborator. I want to welcome also all my students from Farabi Prep School, which are excited to meet the leaders of this association and discover the threat that our turtle are facing on our Big Blue. Our project is about marine environment protection with the International School Award program from British Council. So happy to meet you today and to know about all your activities within this association. Thank you for being here, and Si Ahmed Ghedira, the floor is yours. À faire des prospections et des suivis sur les îles et d'un bureau de juniors qui ont pratiquement la même âge que vous. Ce sont ceux qui assurent aussi tout ce qui est donc activité de patrouille et de suivi de tortues marines avec et encadré par les écogardes. Donc, je vais céder la parole là pour nos chers écogardes, Saïf, Erij et Jalila. هكا ولا؟ Saïf. Donc, pour vous, nos chers élèves, si vous avez une question. أي هكا سيد أحمد هكا مريكل. Ok. Si vous avez une question, n'hésitez pas à demander n'importe quel éclaircissement. Allez, merci. Hi, Saïf. Merci, سي Je vais Ahmed. prendre la parole. مرحبا بك الناس الكل، سيد أحمد، سي مدام. مرحبا بكم. حصة باهية مع بعضها باش نقدموا فيها les activités نتاع جمعية Notre Grand Bleu، باش نعرفوا بالجمعية tout d'abord، باش نعطي ال parole mon collègue Jalil pour présenter l'association Notre Grand Bleu tout d'abord. عسلامة ومرحبا بالناس الكل. كما حكى سيد أحمد بكري على الجمعية كيفاش نشأتها في 2012 ومختلف الأنشطة اللي تقوم بها. احنا مكملين من 2012 حتى لتوا في success story، وإن شاء الله زادة قدام شوي في success story نتاع Notre Grand Bleu، كيفاش هي نشأتها من 2012 ولتوا مكملة في مجال البيئي، خاصة حماية الحياة البحرية. باهي، ال mission تاع Notre Grand Bleu هي واضحة كما نشوفوا: protect the marine environment by raising awareness among people, school children and high school students to safeguard biodiversity. Then it promotes good practices for the development of rational behavior of the population and fight against the abusive use of fishery resources and the industrial population. There are a lot of areas of intervention of the association, basically with the scientific research, awareness and education, and sustainable development. We will have brief ideas about these areas. As for the scientific research, we have the monitoring of sea turtle, the Posidonia oceanica, which is a seagrass, and we have the monitoring of fish, the monitoring of birds, and we did scientific supervision. We try to fight climate change, and we monitor the flora or the different vegetables there in the island. As for the marine turtle monitoring, we do the monitoring of nesting. We rescue sea turtles, take care of them and release them. And even we intervene to rescue the nests that are basically near to the beach, to the shore. Then we have even intervened when we have cases of stranding. First of all, let's have an idea about the marine turtles all over the world. We have 7 species in the whole world. These are their names. We have the Kemp's Ridley, the leatherback turtle, the loggerhead turtle, the olive ridley turtle, the hawksbill, the flatback turtle, and the green turtle. Only in Tunisia, we have only 3 turtles that come across our shores, which are the leatherback turtle, the loggerhead turtle, and the green turtle. So we have 7 species in the whole world. Between them, we have only 3 that come across our beaches. Okay, let's have an idea about the characteristics of the loggerhead for its exceptionally large head. So this label is typically for the characteristic of its head. Then its scientific name is called Caretta caretta. For this species, we have this species can typically land to from 80 to 100 centimeters. It can weigh between 80 to 110 kilograms, and then it can nest for between 80 to 120 eggs in each nest. Okay, this species is listed as endangered, and then we have some threats that threaten the survival of this species. The greatest one is the loss of nesting habitat due to coastal development, since we have the field of tourism in Tunisia that they all search for building hotels and do so many activities of tourism. So this species is threatened by losing its habitat. Then we have also the predation of nests by different other species, like the birds or the rats. We have also human disturbances. Here we can mention the use of lights, because marine turtles are afraid of the white lights, so it disturbs them from laying their eggs. We have also the incidental capture in fisheries, means of fishing become so dangerous for this species, especially when they're getting in the surface of the sea to have breath. Miss Manel, sorry, Miss Manel. Hello. Jalila. Ah, سامحني. Hello. Hello, Jalila. S'il vous plaît, إذا كان si c'est pas trop معناتها demander, كان ال diapos تنجم تقراهم in English وتلامذة تفسر لهم حتى بالعربي بيسالش خاطر ما نتصورش ينجموا يفهموا كل شيء. تسهل عليك وتسهل عليهم. نعملوا معناتها Arabic و English vice versa يعني منا ومنا. Thank you. Welcome. اكيد ال threats موجود الكائن هذا، هي الاهم حاجه انه يفقد الموطن تاعو، خاصه بتطور البناء خاصه على ال coast، وزاد وهذا les bébés tortues اللي باش يخرجوا من العش. فما زاد استعمال الضوء اللي يشوشها وما يخليش يا ما تطلعش تبيض على ال coast، والا ينجم زاد يعمل وقت يخرجوا من ما يتوجهوا فما يتوجهوا للبحر يرجعوا للشارع، وهكا تصير les accidents تاعهم ونخسر برشا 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 ديمومة الكائن هذايا اللي مهدد بالانقراض، خاصة في البلاستيك كما تشوفوا الشبكة كيفاش وحلت فيها وماتت ولات جثة. فما other threats اللي هما كما تشوفوا البلاستيك اللي تشوفوه it's disguised to jellyfish اللي هي الكائن اللي هنا، وهذاك علاش البلاستيك في وسط البحر يولي القنديل البحر، هذاك علاش تاكلوا معناها في غلطة تحسبوا قنديل البحر ونجم يصير لها complications et problèmes digestifs الكل. كما تشوفوا زاده فما des bébés tortues خرجوا من العشاش نتاعهم وهما متوجهين للبحر، وحلوا في مخلفات الشبك وال drain البلاستيك خاصة على الشط وماتوا. فما زاده في العش في قوريا في عش من العشاش، واحنا نتفقدوا في ال bébés tortues لقينا دبوزه بلاستيك اللي هذه كان ممكن انها ما تخليهمش يخرجوا من العش نتاعها، ما الحمد لله حلينا عليهم ونجمنا نخرجوا. خلاف ال tortue marine عندنا زاد ال monitoring of the Posidonia oceanica اللي هي نبتة متواجدة كان في البحر الأبيض المتوسط وموجودة برشا في خليج المستير وفي سواحل البحر الأبيض المتوسط كل سواحل تونس بالطبيعة. ال Posidonia oceanica هذه هي نبتة مش طحلب. النبتة هذه مشهورة كان في البحر الأبيض المتوسط، هي متواجدة كان في البحر الأبيض المتوسط وعندها شبيهتها Posidonia أستراليا في أستراليا، Posidonia australis australica في أستراليا. أما القيمة الباهية متاع ال seagrass هذا اللي هي تعطينا برشا اكسجين، حتى اكثر من غابات الامازون. النبتة هذه يصير لها ال monitoring. ربي سامحني دقيقة جليل. نعم. Juste pour l'information, c'est que يلزم نفرقوا ما بين les algues et une plante marine. هذه c'est une plante marine, c'est tout à fait une plante marine هي qui a su bien faire l'adaptation نتاعها، معناها certainement كانت تعيش il y en a des millions d'années على اليابسة ولات تعيش في وسط البحر. النبتة هذه عندها عروق، عندها جذع، عندها اوراق، عندها ثمره، عندها نواره، وفي الخريف زاد كيف كيف طيح هكا الطرف الفوقانيه نتاعها اللي تبدا شوكولاتيه اللي نشوفوها نحن على الشطوط نتاعنا. و malheureusement la majorité معناها نتاع الناس يغزروا لها كانها تلوث من غير ما نشعروا نحن. حتى انتوما كي تمشي البحر فيه برشا ضريعه، من غير ما تشعر تقول كان مسخ البحر، or هو بالعكس تماما. C'est même si هي تعمل des banquettes de posidonie اللي تشوفوهم انتم على الشط، هذاك يحمي contre l'érosion. En plus que ça, c'est un écosystème complet اللي تلقى فيه معناها كيف ما تلقى الدود نتاع بحر، كيما تلقى حاجات اخرى، donc يعيشوا في وسطه. C'est un écosystème كامل. سامحني جليله، كمل. ميرسي احمد، يعطيك الصحة. معلومة نسيتها شوي، أما ما يسالش نكملوا فيها. باهي، ال posidonie دي كما حكى سيد أحمد راهي ما هيش وسخ اللي نشوفوها على البحر، راهي بالعكس هذيك دليل على نقاوة البحر ونظافته، وخاصة إنه راهو مليان وغني برشا بالأكسجين كما يعطينا الاكسجين، زاد ياخذ منا ثاني اكسيد الكربون، بخلاف انه عندنا مجموعة كبيرة من الكائنات، بين 20 و 25% من الكائنات هذه تعيش في ال posidonie، وهي في وسط البحر تعطينا فائده. وحتى كي تخرج اوراق تتساقط في الخريف وتخرج زادة تحمي الطبيعي مثل حاجز طبيعي ضد l'érosion. هذوما كما تشوفوا هذوما these are types of, not types but bunches of Posidonia. هذوما الحواجز الطبيعية اللي تمثلهم Posidonia ضد الانجراف متاع البحر، وتعمل accumulation لل sédimentation للرمل باش ما يصيرش انجراف من كما شفنا. خلاف ال tortue marine وال posidonie، فما زاد ال ichtyofauna اللي هي المتابعة العلمية للحوتيات، معناها نشوفوا أنواع الحوتيات، المخزون السمكي موجود، نشوفوا الأحجام المختلفة، ونشوفوا زاد القيمة الوفرة متاعها المتواجدة عندنا. زاد فما ال monitoring of birds اللي هي tracking and identification nesting and migratory species. أهم trois indicateurs هما les sternes وال goéland leucophée وال aigrette grisette. هذوما ثلاثة أنواع متاع عصافر نخدموا عليهم في قوريا، تصير متابعتهم كل عام سواء من الأعشاش متاعهم وإلا من ال abondance متاعهم، توفرهم بشكل كبير. الجمعية زادة تعمل على scientific supervision اللي هي تقوم بتأطير الطلبة و في في les PFE, les mémoires, les masters, les recherches scientifiques en général. كما تشوفوا كل شيء، بر وبحر، كائنات متنوعة كما تشوفوا، tortues marines، عندنا les grandes Pinna nobilis، les différents ربي جليل بركة، شفتوها كال pinna هذيك اللي في التصويره الوسطانيه، تشوفوا فيها هاكا تعمل بال curseur هذيك. malheureusement معناها عامين تالي تجي معناها un virus اللي يضرب ال pinna، et ben خسرنا في ال Méditerranée اكثر من 80% من ال population. فما بلايص، فما des sites اللي وصلوا ل 100% pratiquement. اما البحارة نتاعنا ال locaux يسميوها كل يقولوا لك قرن غزال، هي معناها كل ببوشه كبيره. كنا نشوفوها برشا هذه يا سيد احمد قبل وحنا صغار، كانت برشا موجوده، ما عادش نلقاوها توا، c'est vrai. malheureusement قلت لك في عام، في ظرف معناها une saison، معناها في ال Méditerranée الكل ضيعنا اكثر، معناها ماتوا اكثر من 80% de la population. d'ailleurs ولات معناها l'existence نتاعها كيما نقولوا احنا من الكائنات المهدده. rarissime يعني. ومعناها توا باش تولي فما des protocoles de suivi plus renforcés و études plus renforcées عليها à cause معناها من الفيروس اللي ضرب. و juste حكاية اخرى، تو شفتوا كالطفله الظريفة اللي اللوطه هيك اللي قاعدة تخدم على les plantes، les espèces invasives. Les espèces invasives هما ce sont les espèces qui ولا introduites اللي ما همش normalement، ما همش endémiques، ما همش locaux normalement، ما نلقاوهمش، ما همش نتاعنا احنا، ما نلقاوهمش في البحر نتاعنا، mais جاو d'une façon ou d'une autre ولاو لقاو بيئة نجموا تلائموا معاها مع التغيرات المناخيه، و de telle sorte que ولاو dominent les plantes والا les espèces نتاعنا locales، telles que par exemple تحكي لكم بعد على l'Halophila وال taxifolia. Entre parenthèses، الطفلة الظريفة هذيك ولات parmi les spécialistes، كملت قرايتها، خدمت مع l'association وطلعت كملت قرايتها في البرتغال، وتوا شاده un projet كبير international في اسبانيا، ولات spécialiste في les espèces et la gestion des espèces invasives. سامحني جليل. باهي، مكملين ان شاء الله. شفنا التدخلات الجمعية في المجالات كلها. توي كان أهم حاجة واللي هي الصوت مدام. On reprend. تسمعوا فيا؟ C'est bon. Raise awareness. Très bien. Okay, raising awareness, especially among school children, which are the future generation, and we معملين عليهم إن شاء الله باش هما بيدهم يكملوا الطريق اللي بداته الجمعية واللي إن شاء الله يواصلوا فيه. Raising awareness في المجال البيئي، ننطلقوا خاصة بالمدارس ال primaire. كما تشوفوا عملنا l'aménagement development of environmental classes in 10 primary schools that in which we have the children of fishermen. Okay, this is some pictures of the journeys of our intervention in these Wow, it's beautiful. schools. So beautiful. Okay, but the environment. Yes. Yes. Thank you. We have done awareness among 1,000 schools, almost 1,000 schools. These are our tests, the recent done jewels of raising awareness, the same done the development. Okay. As for the sustainable development, we look for ecotourism, which is the discovery of nature without being it. Okay, the search for means of discovering nature, destroying our environment. The association, the and water trade, which is the biodiversity in Create Island. Okay, c'est un sentier sous-marin اللي يمكن الزوار من marine كما تشوفوا لنا هذه des escales، معناها ال sentier sous-marin فيه des escales، كل escale عنده اسم وفيه برشا معلومات تهم ال escale هذاك. عندنا escale posidonie، عندنا escale tortue، عندنا escale traditionnel، عندنا escale plantes، وعندنا activités اللي تقوم بها الجمعية لفائدة الزوار نتاعها، الكاياك. هذوما camps سيروا فيها نقول لك علاش تختار الجمعية. مدام احناش نسمعوا فيك. Vous avez perdu le partage. Hein? On n'a plus le partage d'écran. Alors, Hiba, Ranim, Houyem, le temps, il est... l'association et les représentants de l'association, la formidable association Notre Grand Bleu reviennent. Houyem, Ranim, est-ce que vous avez une interaction, une question? Si vous voulez, même avec le chat, vous pouvez utiliser le chat pour interagir. هيا ماذا بينا تكون هكا يعني متبادله. Ouvrez les micros, allez-y. Interactive ال formation باش نعملوا جو مع بعضنا باش ما تحسوش. احنا on a prévu نحبوا عليها اي حاجه. Oui, احنا on a prévu حبيت نقول لك سي احمد. احنا on a prévu une activité في ال cours le mardi à 10h, إن شاء الله, sur le sujet justement de Marine Protection Environment. حبينا ال meeting يكون قبل باش ناخذوا منكم le maximum d'informations. Donc الحاضرين معانا ils sont les premiers appelés à donc être positifs et actifs في l'événement هذايا. Bon, en tant qu'enseignante en informatique, on avait fait des activités concernant l'intelligence artificielle sur le sujet. Donc, comment créer des programmes intelligents pour, bien sûr, protéger donc, notre grand océan, justement, notre grand bleu. Et puis, عندنا زادة, on a معناها planifié une semaine sans sac en plastique, sans sac plastique في ال collège نتاعنا. Donc, ça sera durant la semaine prochaine, إن شاء الله. ايه، حاجه باهيه على الآخر. Voilà, donc هذايا هو باش يكون معناتها disons l'événement qu'on va essayer de partager avec les autres élèves, les autres enseignants زادة. باش يكون عندنا القفة العربي pour remplacer les sacs justement. باش يكون عندنا زادة la technologie AR VR باش نوريوهم les données اللي انتم قدمتوهم، يعطيكم الصحة اليوم. Donc احنا باش on va traiter شوية les informations اللي عطيتهم لنا et on va les présenter de façon هكا شوية innovante, puisque je suis une enseignante innovante déjà. Donc, avec la technologie AR, justement, pour attirer l'attention sur le sujet. Bon, mes élèves déjà عندهم فكرة على الموضوع, mais les autres élèves du collège. Donc, peut-être كان نحكيو لهم على la protection de l'environnement à leur âge, يمكن ça serait pas très attirant, surtout كي ما يمشيوش sur place. Mais كيف تقدمها لهم bien sûr avec une méthode sophistiquée شوية هكا attirante. Et justement, ça va attirer l'attention وباش يكونوا هكا en alerte أكثر، surtout saison الجاية في الصيف، sur le comportement. Donc إذا كان أنتم تنجموا تعطيو les élèves اللي حاضرين des conseils pour هما زادا ياخذوا note، خذوا ورقة وستيلو بحذاكم pour prendre note. كان فما des conseils, des choses à faire, des choses à ne pas faire durant la saison de l'été. حتى في le quotidien، مش لازم نستناو الصيف. إذا كان فما possibilité باش نزوروا المحمية بحذاكم، نعملوا une visite, comment ça se fait. Donc ماذا بينا ناخذوا des données à propos de ça. مرحبا بكم، pourquoi pas. Eh oui, hein. Ah, pourquoi pas, oui, justement. إن شاء الله الكورونا ما تعطلناش بركة، خاطر الإجراءات الإدارية تعطلها كان الكورونا، ما عندناش حاجة أخرى. Mais sinon, vraiment, أنا je suis très tentée de visiter les lieux. خاطر مستير d'abord et encore plus قوريا, c'est très beau à voir. Et vous voir en direct et voir tout ce qui se passe et tout ce que vous faites. أنا تبعت ال page نتاعكم، ما شاء الله. معناها vraiment il y a du boulot. Bravo. Et إن شاء الله, les élèves, يمكن فما les élèves passionnés par l'environnement, passionnés par les animaux, passionnés par la science de façon générale. إن شاء الله يكونوا كيما اللي حكيتوا لنا عليها وتخصصت في ال domaine ولات elle gère un projet international. Voilà, أنا حكيت برشا ونحب تلامذتي هما اللي يحكيوا. Allez-y فاطمة، ما يسالش بال message. هيام، allez-y هبة، ما يسالش، allez-y, essayez de participer, peut-être que sinon, la présentation نتوما كملتوا، c'est bon ولا مازال؟ زور لي ما كملتوش. مازال. Ok, لا، je suis pas en train de vous interrompre, je suis en train de gagner le temps. مازال. De gagner le temps. مازال. La connexion Internet, je la connais, hein, elle fait des tours, donc des mauvais tours fait les meetings en ligne, donc on essaie de camoufler les lacunes نتاع l'Internet. Si, bon, en attendant انهم يحضروا رواحهم peut-être pour intervenir, mais c'est madame تنجم. Vous pouvez persévérer. Merci. Donc, on est D'accord, merci à vous. سامحني جليل، on est à part les activités qu'on fait, donc réellement, c'est de viser sur la génération future. Mais ce n'est pas n'importe quelle génération, ce sont les enfants des pêcheurs, puisque هما اللي liés quasiment à l'amitié, à la mer. Et en plus que ça, معناها, c'est une sensibilisation. Et surtout la psychologie. Ouais. C'est une sensibilisation à l'inverse. Donc, ce sont des ateliers ou des campements pour les enfants des pêcheurs alentour des îles Kuriat, اللي نعملوهم pratiquement كل عام. سي احمد، سامحني، نحب نرحب مدام سلوى الزريبي، زميلتي في مدرسه ابتدائيه، elle est là avec nous. مرحبا مدام سلوى، merci d'être parmi nous. Voilà, c'est très motivant de voir d'autres enseignants. Voilà, مرحبا سلوى. عسلامة، أهلا وسهلا بكم الكل، يعطيكم الصحة وربي يبارك لكم. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة يا أم. يعيشك يا سلوى. يعيشك حبيبتي، يعيشك. تفضل سي أحمد. عاج live. نكملوا في يظهر لي جليلة، خلي وقت كيما حكى. ما وقتك لل tortues، c'est la plus importante je crois parmi les rubriques à faire. Hein. On a fait la sensibilisation sur la tortue. اه، سامحوني مالا، سامحوني. Donc ما تنساوش الاولاد اللي معنا. تحب نركزوا عليها، نرجعوا لها؟ اي، j'aimerais bien، j'aimerais bien، j'aimerais bien. اسمع، حضروا لهم questionnaire، انا نحب نعرف اذا يفهموا ولا لا. حضروا لهم questionnaire، test d'évaluation. Bien sûr، اللي جاوب صحيح راهو عنده la visite. عنده فكرونه و cadeau ولا لا؟ عاد قول لي، احنا مش باش نديو الافكار. عنده مش ينجم يسمي فكرون. كما تعرفوا في الصيف le suivi qu'on fait، كيف ما قلت لكم، راهو الاغلبيه نتاع بالك انا نحطوهم يعملوا monitoring في الصيف. بالضبط، هذا هو، على خاطر اكثر من 60% من ال suivi راهو يعملوا فيهم تلاميذات pratiquement في اعماركم de 14 18. راهو. ما شاء الله، oui، c'est très bien. Oui، c'est ça. Donc, معملين على ال future génération، surtout les كما حكى سيد احمد بكري على اولاد البحاره. زاد عندنا هما باش يولوا ان شاء الله صياده وهكاك، خاطر علاقتهم كبيره برشا بالبحر. نحاولوا نوعيوهم maximum باش يتموا. هذه هي complément لل التلامذه نتاع ال CFPP، اللي هو centre de formation professionnelle de la pêche في طربه في هكا. هزيناهم وعملوا campement scientifique في كوريا، وين تعلموا برشا حاجات على الكائنات اللي موجودة غادي، خاصة المهددة بالانقراض، وعلى ال pêche، على الطرق السليمة، خاصة في المحافظة على الكائنات هذه. عندنا زاد ال land path، اللي هو المسلك البري، وين نشوفوا فيه ال site archéologique نتاع الجزيرة. نشوفوا زاد نتعرفوا على les sites de nidification تاع les oiseaux، نتعلموا برشا حاجات على les végétations الموجوده غادي. كما تشوفوا trail، معناها ال sentier terrestre هذايا يقسم الجزيره، معناها يتعدى في وسط الجزيره، وين تشوف toutes indications de biodiversité غادي. هنا تم l'accueil نتاع les visiteurs في جزيرة قوريا. Notre Grand Bleu عندها cabane de sensibilisation متواجدة غادي، وين تستقبل الزوار، كانهم توانسة ولا أجانب، تصير التوعية متاعهم ويصير وين تعطيهم برشا معلومات على ال biodiversité végétation ولا marine الموجودة في كوريا. وهذه ال sensibilisation يقوموا بها معظمهم les juniors نتاع Notre Grand Bleu والا les élèves bénévoles اللي يتواجدوا في الجزيره طيله الموسم الصيفي. هذوما بعض من الانشطه نتاع ال citizenship وال festivities اللي قامت بها الجمعيه من نشأتها حتى اليوم. كما تشوفوا مختلف الأنشطة، ما يقتصرش كان على البر، زاد على البحر، ونشوفوا ال underwater painting هذايا كما تشوفوا. Oh, صارت زاد. Donc ça donne des idées les élèves. اي تعملوا painting، احنا déjà في البرنامج يصوروا لنا حاجات، donc ça donne des idées، ينجموا يحضروا حاجه من النوع هذايا sur le sujet. ياسر مزيان. هما كما تشوفوا هذوما ال workshop، ال painting workshop اللي هو الاول من نوعه في تونس، صار 2016 quoi. كما تشوفوا من جنسيات مختلفة، عملوا ال painting sous l'eau، وهذايا خرجت برشا تابلوات محلاهم. وهذوما يجونا من برشا بلايص كيما North America، Europe، North Africa، the Middle East and Asia. هكا هما painting sous l'eau واحنا نعملوا sensibilisation même temps. لنا شويه من les bonnes pratiques اللي تسعى جمعيه في ترسيخها، خاصة كما تشوفوا أول حاجة بدينا بها هي ال use of circle hooks اللي هما les hameçons circulaires، اللي هكا نتفادوا إنها توحل في tortue، معناها ما تحلش في فمها. The use of ecological mooring، هنا كما تشوف الثانية هذه l'installation des mouillages écologiques، هي عبارة على béton en même temps يثبتوا بها المرسات نتاع ال bateau، وباش زادا نعملوا récif artificiel للكائنات البحريه غادي كده، وانواع من الاسماك خاصه الشوبي وال oui، و c'est un moyen pour éviter le dommage لل posidonie، خاطر استعمال المرسات العاديه ديك نتاع الباتوات تقلع برشا ال posidonie، وهكا وكل ما تقلع ال posidonie تبقى تحب لها وقت برشا باش ترجع تنبت، خاطر ال posidonie تحب لها 3 سنتيمتر في العام باش تزيدهم، معناها il suffit تقلعت راهي ما ترجعش بسهوله، وهذاك علاش عملنا ال ecological mooring هذوما. جليل، مش نقول جليل بيسالش، نجم نقول جليل، نجم نقول جليل. juste على كلمة posidonie بالنسبة للتلامذة surtout، يعني les algues marines وهكاكا، يعني تقصد؟ المتواجدة على البحر ديما نشوف الورقة نتاعها اللي يغطس والا يشوفوها على البحر، هذيك اسمها posidonie، هي الضريع بلغتنا احنا، اما حتى بالعربي معناها بالعربيه ال posidonia. اها واضح. الاسم prenez note، سجل يا حسين، سجلوا. ال posidonie هذه كما حكينا عليها هي النبته، ما هيش des algues، راهي نبتة عندها جذور وأوراق وساق، وتعمل photosynthèse وتعمل نوارة، والنوارة هذه تعمل ثمرة، هذاك علاش هي نبتة ما هيش algue. باهي نرجعوا لحكاية elimination and evaluation of ghost traps اللي هما les drains plastique، les nasses en plastique. الجمعية عزمت إنها تعمل حملة كبيرة في تنظيف البحر من هالآفة هذه. الآفة هذه الساعة نحكيو عليها اللي هي les nasses en plastique، الدرينة البلاستيك، ما نعرفش كان تعرفوها. هي هذه طريقة cheaper، معناها رخيصة برشا في الأسواق، يستعملوها البحارة باش يصطادوا بها القرنيط. هي ك ال cage اما en plastique. Il suffit ضاعت الدرينه هذه في وسط البحر، راهي باش تبقى تصطاد وتقتل في الكائنات هذيا، ومش هكاكا صحيح اللي يدخل فيها ما عادش ينجم يخرج بالطبيعه، خاطر هي abandoned في ال sea، من معناها ال bottom of the sea، معناها ما عادش لا ينجم البحار وحده ينجم يخرجها، خاطر ça y est. مع ال courantologie وكل شيء وحلت غادي كي ما عادش نجم تخرج. So مش تبقى تصطاد وتقتل في الكائنات هذوما، خلاف هكا زادة تعمل تلوث في البحر. هذاك علاش الجمعية قررت انها تعمل élimination وتخرج ال quantité هذه الكبيرة. وصلت خرجت 3000 فرينة بلاستيك، خلاف 2 أطنان من الشبك الضايعة، واللي ما كانتش mission سهلة، خاطر بالحق l'équipe نتاع الغواصة نتاع Notre Grand Bleu مع volontaires مع هذوما شاركوا في l'élimination هذيا وتمكنوا انهم يخرجوا هذه. مش هذا برك، l'élimination هذيا بعد ما خرجوهم حاولنا نشوفوا طريقة لتثمين النفايات البحرية هذيا. هذاك علاش توجهنا les centres des handicapés اللي متواجدين في المنستير، مش الكل بالطبيعة، mais حاولنا ان نعملوا valorisation من les déchets plastiques هذايا اللي متواجد في البحر، وبالحق نجمنا نعملوا منه حاجات مزيانه برشا. مش احنا نجمنا، mais les centres des handicapés اللي بالحق تمكنوا بايادي نجمت خلقت برشا حاجات محلاها، كيما les معناها حولوا هالدرينا البلاستيك من آفة تهدد في البحر حتى ولات un article cadeau ولا décoration. تنجموا تطلعوا على ال processus هذايا نتاع ال valorisation من خلال تزوروا ال page officielle نتاعنا نتاع Notre Grand Bleu، وين تشوفوا الفيلم نتاعنا نتاع غزوه، اللي هو احنا نقصدوا به غزوة البلاستيك للبحر، واحنا غزينا البحر باش نخرجوا البلاستيك هذايا ونثمنوا له استعماله في البر. فما زاد كان تحب بعد شوية نعملوا projection تاع الفيديو مدام. علاش لا؟ Oui، انا شفت. كما تشوفوا الرابعة ذي، l'étape الرابعة اللي هي هذيك نتاع كيما انت حكيت بكري على القفه التونسيه، احنا قررنا نرجعوا لاستعمال الدرينه نتاعنا نتاع جدادنا، اللي هي درينه من العرجون، درينه العرجون، في عوض ما نستعملوا الدرينه البلاستيك اللي باش تبقى اكيد وما تتحللش. وتعرفوا انتم البلاستيك قداش تحب الوقت باش يتحلل، من 100 1000، من 500 إلى 1000 سنة، باش ça dépend النوعية نتاع البلاستيك. هذاك علاش قررنا باش نعملوا formation للبحاره والا لل centre des handicapés هذايا ولا les élèves نتاع centre de formation professionnelle de la pêche في ال fabrication des nasses artisanales، اللي هي تتكون اساسا من العرجون، حتى الخيط اللي باش نعملوا به يتكون من حلفة. وهكا كي تضيع الدرينة في وسط البحر ما تمثلش خطر، بالعكس تنجم تتحلل في ساعة، مش كيما على عكس الدرينة البلاستيك. اخر حاجة اللي هي ال fishing module for the CFPP learners، اللي هما كما حكينا عليهم اللي هما ال futurs pêcheurs، اللي معملين عليهم انهم يحميوا البحر نتاعهم. هنا مجموعة من ال formations اللي الجمعية تقدمها لأولادها باش يتواصلوا في المجهود هذا. كما تشوفوا فما ال first aid training اللي صار خاصة l'équipe اللي ديما متواجدين في الصيف على الجزيرة، منه هكا هما قاعدين يخدموا في خدمتهم اللي هي ال monitoring نتاع sea turtles، و en même temps باش تكون عندهم فكرة على ال first aid training اللي هي الاسعافات الاوليه، يكونوا ملمين بها، وتصير حكاية هكا ولا هكا ينجموا يتدخلوا وتدخل ناجع ان شاء الله. خلاف ال training اللي يصيروا. اللي هما في خصوص المجال نتاعنا كيما digital marketing ولا ال biodiversity، خاصة اللي نعلموا منها برشا حاجات على ال biodiversité اللي موجودة خاصة في جزر كوريا. هنا ده نحكيو على النزعة التشاركية في الجمعية اللي تبني علاقات هامة مع الإدارات، تشوف مع الحماية، مع الجل، البحر، الصحة، البيئة، كل شيء يكونوا حاضرين في إطار comité local بخصوص gestion تاع l'MCP كوريات اللي هي محمية كوريا. هنا زادا معملين على l'organisation des concertations، des réunions de concertation، خاصة مع الزوز أقطاب المهمين اللي هما الصيادة وال les opérateurs touristiques اللي عندهم علاقة كبيرة بالبحر، surtout بال MCP كوريات، على خاطرهم هما كبيرة. هنا عملنا تقريب منستير، مشينا وزارة اللي وين تمت les réunions de concertation avec البحارة وزاد les opérateurs touristiques. هنا كيما تشوفوا Notre Grand Bleu تسعى ديما باش تربط علاقات كبيرة، وهكا تولي تشع وقت ما تكون فما اتفاقيات شراكة مع الإدارات، مع المندوبيات، مع كل ما عنده علاقة، les parties prenantes كلهم اللي عندهم علاقة ب gestion تاع l'MCP وإلا بالحياة اليومية ككل. هذوما مجموعة الجوائز العالية اللي تحصل عليها Notre Grand Bleu عام 2016، هي بطل المتوسط، هي أسندت من اللي هو Critical Ecosystem Partnership Fund. Mais عندنا زاد 2017 ال Bronze Peace Medal، وعندنا في 2021 اللي هي recently اخر حاجه ال Bronze Peace Medal زاد من les Casques Bleus اللي هما International Peacekeepers Association for the Efforts to Protect the Environment in the Monastir Bay، اللي تحصلت عليها الجمعية زادة والبلدية تاع منستير على خاطرها مجهوداتها اللي تقوم بها خاصة في المجال دي. هذوما هما les partenaires نتاعنا، les bailleurs de fonds زاده، هذوما اللي نتعاملوا معاهم واللي يعاونونا برشا باش نكملوا ان شاء الله مكملين في حماية البيئة متاعنا وخاصة بحوراتنا. و merci. Merci à vous. يعطيك الصحة madame. Bravo. Une très belle présentation. باهي، اللي كان عايشك كان تحب نعملوا projection تاع الفيديو اللي قلت عليها، كان ما عندكش نجم نحل من عندي. En attendant ما يسالش نعملوا intervention، نعملوا intervention للوليدات باش نشوفوهم شنو خداو من ال formation. اي حلو les micros. فرح، رنيم، هيام، هبه. Salut madame، عسلامة. عسلامة يا فرح، مرحبا. يلا اهلا بيك. نحبوا شويه في التفاعل خاطر مش نقعدوا passifs هكا، احنا توا معاملين عليكم انتم الشباب، انتم اللي باش تاخذوا المشعل على كل شيء في البلاد. اهم حاجه هي الطبيعه نتاعنا والثروات الطبيعيه نتاعنا، واحنا قدامنا تبارك الله équipe professionnelle، donc ال terrain favorable باش تتعلموا كيفاش نجموا نحميوا البيئه اللي احنا عايشين فيها، وكيفاش انت كتلميذ وكشاب. تنجم تكون فاعل وعندك vraiment un appui كبير برشا في ال sujet هذا. Donc si vous avez des questions, si vous avez des propositions, allez-y, نسمعوا فيكم. يلا ما يسالش حتى كان تحبوا تعطيوا رايكم على الموضوع، على ال présentation، على l'association، اي حاجه، تفضلوا. يلا فرح. N'hésitez pas à ouvrir le micro. يلا ما يسالش ما تحشموش برشا. Take it easy. يلا go. Alors Fatma, tu peux accéder ton micro. باهي اسمع، عاد نبدلوا ال système. تراها posez une petite question، خلينا نشوفوا، اعطيني les grandes lignes اللي على الاقل بالنسبه ليكم les jeunes توا يلزم يكونوا شدوهم في مخاخهم، يعني au niveau nomenclature، يعني اسماء الاشياء والا les choses à faire ولا حاجه كيما هكا. ترى question réponse. جاوبوني قداش تبيض من مره الفكرونه؟ قداش من؟ قداش تبيض من مره الفكرونه في ال saison؟ اولا اوه اني مش باش نعرف نجاوب. ال saison تاعها وقتاش زاد؟ ال saison تاعها تبدا وقتاش توفى؟ اسمع، خذوا ورقه وستيلو قيدوا معايا مش هاي هي تبسيش نعاودوا، بسيش تعاود لنا مسيو، تعاود تفسر لنا الدرس شويه. عجب زعما ما عرفوش. لا لا عرفوا، ولادي عرفوا. راه قولوا لي عاد باش نعاود لكم. هاي قداش تبيض من مره الفكرون في ال saison؟ هاي شكون شي يقول لي؟ عجب. Un niveau de concentration il est un petit peu bas خاطر يمكن امتحانات، نعذروهم ما يصيرش، مخسورين هما راهم مازالوا كيف يبداو يكملوا غدوه معناها. ما يصيرش. اعطينا انت باش تكون ال guide نتاعنا. هي تبيض deux fois deux fois par an، deux fois par saison normalement. اذا كان باز عام، العام اللي من بعده ما تبيضش. Mais نحن on commence à remarquer que il y en a des nidifications pratiquement chaque année des individus. على خاطر كيما حكيت لكم من الاول جليله، احنا في ال suivi، lors du suivi la tortue اللي تعمل nidification نعملوا لها marquage. Donc du coup نجموا نعرفوا كونها جات مع مناول وباش ترجع، معناها رجعت ولا العام اللي من بعد. هذاك انت حرقت لنا السؤال اللي من بعده. ما نسهلوا لهم شويه. باهي لا، السؤال اللي من بعده العظم هذوك قداش تبقى باش تخرج السلحفات الصغيره للبحر؟ مده حضانه البيض معناها وسط العش. هذا عاد حاولوا تجاوبونا عليها. معناها العظمه قداش تبقى في العش باش يخرج؟ الفلوس نتاع الدجاجه، العظمه. مده قل لي معنا اجابه. 3 أسابيع. برافو، صحيح ولا غلط؟ 3 أسابيع. باهي، والفكرونه مال؟ لا هذاك الفلوس هذا. الفكرونه تو. اعطونا اقتراحات. شوفوا الشات. 120 يوم. هاي بعد. ها؟ عندكم جوجل الاولاد، امشيوا لوجوا في جوجل، ما تحشمونيش. شكون يجاوب الاول؟ طلعنا بالجمهور. من 60 120 يوم. لا 120 يوم. لا شطر، لا يا هبه شطر بالضبط. من 60 120 يوم. من برشا عادي 60 ما في 52 60. شوف واش نعطيكم القاعده سهله برشا. عملوا روحكم ما تسمعوش انتم اريج و اريج وجليله وسيف. اغز. باش نعطيكم قاعدة هي la règle du 100. كل شيء في ال tortue pratiquement مربوط بال100. ال tortue marine تعيش 100 سنة، 100 سنة في المعدل، يوصل الميزان نتاعها 100 كيلوغرام وتبيض 100 بيضة، والطول نتاع ال carapace نتاعها يوصل 100 سنتيمتر. باهي ولا؟ هي باهي. كان سألوكم تو الجماعة الآخرين قالوا قداش طولها وقداش كذا، هاكا جاوبوك ظاهرة الحكاية ديما في هاي برا ارجعوا الجماعة الآخرين. هاي نجموا نرجعوا تو. ارجع. باهي، فما سؤال سهل. هاي كم يوجد من نوع سلحفاة بحرية في العالم؟ 3. لا، في العالم مش في البحر الأبيض المتوسط. شديت كانت تاع البحر الأبيض المتوسط خاطر عندي تصويرتها. بس أنا هاوش نرجع. Je vais tricher. هاي رنيم وسلوى وهيام. 7. يعطيك الصحة. برافو. صحيت هيام، برافو. Bien. باهي، من 7 أنواع هذوك فما 3 يعيشوا في البحر الأبيض المتوسط. اسمهم شكون يسميهم؟ هاي سميني واحدة برك. سمينا حتى واحدة اللي حكينا عليها احنا اللي جينا الكوريا نتاعنا ذيك المشهورين بها. احنا مشهورين بها green turtle. يا رنيم يا شوشين تبعني على الشات بكرة. يا سيدي احمد راه مش ضايق هكا، راه كاريتا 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 كاريتا. دي عالم صديق. باهي، كاريتا كاريتا بالعربي شنو هي؟ هي صعبتها عاد هكا تشات. واللي الاسم نتاعها ينطبق على الجسم نتاعها. سيدي احمد صايب تشات يا سيدي احمد. ضخمة الرأس. اسمها السلحفاة البحرية ضخمة الرأس على خاطر بالرسمي رأسها يعتبر كبير معناها par rapport السلحفاة الآخرين و par rapport الجسم نتاعها معناها. Donc juste باش نرجعوا ما تنساوش انه فما 7 أنواع نتاع السلحفاة البحرية في العالم كله اللي يعيشوا في المنطقة الكل، و3 سلاحف فقط اللي يعيشوا في البحر الأبيض المتوسط اللي هما الخضراء، السلحفاة الخضراء، والسلحفاة ضخمة الرأس، والسلحفاة الجلدية. السلحفاة الجلدية هي من أضخم الزواحف في العالم اللي يوصل الميزان نتاعها ل 1000 كيلوغرام. لكن اللي تبدا الظهر نتاعها معناها ماهوش كدان جلدي، ماهوش carapace كي الاخرين. Donc 7 في العالم الكل، و3 اللي هما ضخمة الرأس Caretta caretta اللي هي normalement entre parenthèses هي الوحيدة اللي تبيض في السواحل التونسية. ولكن جمعية ازرقنا الكبير عملت اكتشاف il y a 2 ans اللي في شابه صارت nidification تاع سلحفاة الخضراء، وهذا كما تعرفوا انتم منجر على التغيرات المناخية كيف ما ولينا زاد نلاحظوا اكثر واكثر كونه فما nidification de tortues marines حتى في ال rive nord تاع ال Méditerranée. مثلا في فرنسا ما كانتش قبل تبيض فيها السلاحف البحرية، توا الاعوام الاخرى ولينا نلاحظوا كون فما معناها nidification éparpillée، مش حاجة constante stable، mais quand même هذا يدل كونه المياه ولات اسخن، ولات elle favorise الطقس favorise كونه فما une nidification. يعطيك الصحة سيد أحمد. إذا كان تحبوا نعملوا ال projection تاع الفيلم غزوة vite fait. غزوة يظهر لي برشا عليهم حق حطيته نوزنوا لهم juste quelques هكا quelques معناها حاجات، وأنت سيد أحمد كان تحب أعمل عليهم des commentaires وهم بعد لي يشوفوه على ال page déjà موجود. ال produits اللي صنعوهم. OK. تسمعوا في الصوت؟ لا لا. Il faut refaire le partage avec le son. en activant le son. Très bien. يعتبر البحر من أجمل الهبات التي أنعم بها الله علينا، وهو من أجمل الأماكن الطبيعية التي نقصدها إما للترفيه وللتمتع بجمال مناظر شواطئه الخلابة، أو للاستفادة من ثرواته الباطنية وتحديداً الثروة السمكية التي تشكل جزءاً هاماً من المنظومة الغذائية للإنسان. هما جزر كوريا، هما معشبات البوزيدونيا. هذاك اخونا علاء يخدم في aire marine protégée في ايطاليا. Sun rises behind her eyes, but she still can't see it. كبير جمعية بيئية علمية سوداء في البحار متى علقت فيها الكائنات. تخلف مثل هذه الأساليب المدمرة كالشباك الخيشومية وفخاخ الصيد البلاستيكية وغيرها التي تستنزف الثروة السمكية ضرراً يطال التنوع البيولوجي في البحار، حيث تعد أسماك الأشباح ثقوباً سوداء في البحار متى علقت فيها الكائنات البحرية فمن الصعب نجاتها، فلا جدوى من المقاومة ولا يطول بها الأمر في الشباك قبل أن تموت جوعاً. كما يمكن لمعدات الصيد المهجورة أن تستمر في صيد الكائنات البحرية لشهور أو حتى لسنوات ما دامت غير قابلة للتحلل السريع. هذا التلوث الذي لحق الثروة السمكية جعلها مهددة في وجودها وديمومتها خاصة. لكن هذه بالحق كانت أصعب. الإعاقة بالمناسبة دراسة. نثمن ما تقوم به جمعية أزرقنا الكبير التي تعمل على الانتفاع من هذه المعدات المهملة، وذلك بجعلها مورد رزق لذوي الاحتياجات الخاصة. ريتوها ال drain البلاستيك هذيك، ومن هنا نثمن هذيك باش بعتني نستغلوها ونعملوا لها تثمين، يعني valorisation، باش نعاونوا بها العباد ونصنعوا بها موطن شغل لذوي الاحتياجات الخاصة اللي باش يصنعوا منها معناها هكا، يعني كيما les articles cadeaux والا décoration، معناها بتاع ديكور باش يستغلوها ما تطيش، وهكاك يكونوا معناها مورد رزق للناس هذوما. وعملنا في نفس الوقت حمينا، يعني نظفنا البحر من التلوث، ويعني خدمنا حاجتين فرد وقت وعاونا الناس هذوما. معلش سيد احمد، عندكش ما تضيف؟ انا juste هذه معناها كونه هذا هو التثمين تاع النفايات، و en plus que ça ثم هما تصور نشجعكم باش تتفرجوا عليه الفيلم الكل هكاك، كونه تشوفوا كونه réellement هالمشاكل هذه. معلومة اسوقها سريعا اللي هي يعني احنا وصلنا في الفترة هذه من الزمن كونه ينجموا البعض بتاع العلماء يقولوا هذه الفترة السادسة للانقراض، tellement العدد بتاع الكائنات اللي قاعدة تنقرض كل عام قاعد يرتفع من حين معناها من سنة إلى أخرى. وباش نشوفوا كونه معناها l'impact والتأثير بتاع الإنسان على الطبيعة بصفة عامة، كيفاش خاصة من بداية معناها الثورة الصناعية ولينا قاعدين نخسروا في كائنات حية اللي وصلت عاشت وصمدت أمام العديد من المصاعب البيئية ملايين السنين، ولكن الإنسان هذا بالرغم من الضعف البنية تحت معناها الجسمية نتاعو يوصل يأثر في الأنظمة البيئية، ويوصل حتى معناها تنجر على التدخل نتاعو الانقراض نتاع العديد من الكائنات الحية. الصيد هذيا كيما الدرين والحريره اللي كانوا مطيشين في البحر. ريتو السلاحف كيفاش الصياد مثلا اهمل الشباك نتاعو على البحر، وكجو الصغار السلاحف باش يخرجوا من العش نتاعهم وحلوا فيهم. يوحلوا. C'est malheureux. هذاك علاش لازمنا نوعوا الصياد والبحاره وكل باش ما يخلوش البقايا نتاع الشبك نتاعهم والغزل مطيشين باش ما يضروش البيئة بصفة مباشرة. Donc انتم مركزين مع اولاد الصياد على ما لاحظت بكري. اولاد الصياده هو ما هي الا وسيلة باش نوصلوا بها المعلومة، باش توصل المعلومة للاولياء. للاولياء، خاطر هما باش يمثلوا ضغط كبير على والديهم بحكم انهم ديما باش يحكيوا لهم بابا ما تصطادش الفكرونه، بابا رد بالك طايش البلاستيك في البحر، بابا رد بالك طايش الدرينه وتهملها في البحر، والشبكة راهي تعمل وتعمل وتعمل. معناها هذه وسيلة ضغط على الاولياء نتاعهم البحارة اللي في علاقة مباشرة بالبحر. هايل، يعطيكم الصحة. بالحق مشكل كبير، وبالحق يلزم التفاعل معاه يكون إيجابي، ولازم الناس الكل معناتها تتعمم ال sensibilisation هذه، خاطرنا on est tous concernés، والكلنا قاعدين نغلطوا وكلنا قاعدين نضروا في البيئة بطريقة أو بأخرى من غير ما نشعروا ساعات. Donc الوعي بالشيء هو اللي يخلي الحلول، نجموا نوصلوا للحلول. ما شاء الله. هذوما مصنوعين من مخلفات من البقايا باش تتلوح من البلاستيك. ننصحكم باش تفرجوا عليه الفيلم غزوة هذا، موجود على صفحة الفيسبوك بتاع جمعية الزرقون الكبير Notre Grand Bleu بالفرنسي. Juste تكتبوا direct الفيديو موجود من الأول بكل épinglé، نجموا تفرجوا عليه من الأول للآخر بالصوت واضح كل شيء. واضح. معلومة حبيت نقولها لكم. Bon احنا نخدموا في projet في برنامج International School Awards، يعني للترشح للمدرسة الدولية إن شاء الله بإذن الله. هو هذا مشروع ما بين مشاريع أخرى احنا بصدد القيام بها. المشروع هذا نخدموا فيه en partenariat مع collège pilote جربة. هما سبقونا يعطيهم الصحة في مشروع أسبوع من غير أكياس بلاستيكية. Déjà l'événement عنده قريب جمعتين ولا ثلاثة قاعدين يخدموا فيه. تحية لزميلتي ال partenaire نتاعي اللي هي زادة كيفي International School Coordinator في collège pilote جربة، و l'événement عندهم نجح 100%، وبالطبيعة c'est grâce à l'effort des élèves, ça c'est sûr. ما احنا que ce soit l'association ولا احنا les enseignants ولا غيره، on est tous هكا، on est là pour juste mettre les directives, expliquer, éclaircir les chemins. Mais انتم راكم les jeunes، انتم راهو اللي تنجموا تكونوا ايجابيين، انتم اللي لازمكم تكونوا فاعلين. هذه بلادكم انتم غدوه، احنا كنا قدكم وعشنا ورينا وعرفنا حاجات، توا نحبوا نعديو لكم انتم المشعل. Je sais que vous êtes dignes de confiance و on est là pour vous aider اذا كان فما انات، ونعرف les idées innovantes ما يطلعوا كان من عندكم d'ailleurs. هيك علاش اليوم حبيتكم انتم تحضروا، خاطر انتم مش تجيبوا لي الافكار، مش انا اللي مش نعطيكم الافكار. ميرسي سي احمد، ميرسي مدام جليل، j'aimerais bien dire جليل، مدام اريج، سي سيف، مرحبا. Très honoré de vous avoir rencontré. Meeting ياسر مزيان، يعطيكم الصحة على ال présentation، يعطيكم الصحة على الروح الخفيفة وعلى vraiment عملتونا ambiance حلوة برشا. أنا شرهت على البرنامج ولو الدنيا باردة وانتم حطيتونا في البحر، donc فما شوية هكا contradiction شوية في الحكاية، mais إن شاء الله الصيف هو على الأبواب أكيد. بالعكس nostalgie nostalgique. ان شاء الله مرحبا بكم، ان شاء الله احنا نتلاقاو اكيد اكيد باذن الله، باذن الله ان شاء الله. Merci beaucoup encore une fois، ونقعدوا en contact. الفيديو je vais la partager في ال page عندنا في ال collège، ونبعث لك ال lien سي احمد باش تتبع معنا l'activité نتاعنا.